بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو العلي الحكيم الله لا إله إلا هو السميع العليم الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الفرد الوارد الله لا اله الا هو الرؤوف الرحيم الله لا اله الا هو العزيز الرحيم الله لا اله الا هو الظاهر الباطن الله لا اله الا هو الاحد الصمد الله لا اله الا هو الفتاح العليم الله لا اله الا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الديان الله لا إله إلا هو العادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الحمد المبين الله لا إله إلا هو الباعث الوارث الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى هو الحي لا إله إلا هو فاضئ مخلصين له الدين سبحان رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه بعد الممات حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل, الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر جل جلاله المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم جل جلاله القابض الباسط الخافض الرافع المعز المظل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير جل جلاله. الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب جل جلاله الباسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين جل جلاله المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت جل جلاله المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر جل جلاله القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن جل جلاله الباطن البال المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله بسم الله الرحمن الرحيم وان يكاد الذين كفروا ليزلقونك بابصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذكر للعالمين حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله الكريم لما اهمني حسبي الله الحليم القوي لمن بغى علي حسبي الله الشديد القوي لمن كادني بسوء حسبي الله الرحيم عند الموت حسبي الله الرؤوف عند المساله في القبر حسبي الله الكريم عند الحساب حسبي الله اللطيف عند الميزان حسبي الله القدير عند الصراط حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا اله الا الله الخالق الليل والنهار لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا ونحن له عابدون لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا ونحن له حامدون لا اله الا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له شاكرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله يا حي يا قيوم وصلوات الله خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين أشهد أنك ربا خالقا اللهم اغفر لي يا الله يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا مفتح الأبواب. افتح لنا خير الباب اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا ورزقا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَٰنِ الرَّحِيمِ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ اللَّهُمَّ إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي. حسبي الله الكريم لما اهمني حسبي الله الحليم القوي لمن بغى علي حسبي الله الشديد القوي لمن كادني بسوء حسبي الله الرحيم عند الموت حسبي الله الرؤوف عند المساله في القبر حسبي الله الكريم عند الحساب حسبي الله اللطيف عند الميزان حَسْبِيَ اللَّهُ الْقَدِيرُ عِنْدَ الصِّرَاطِ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ يَا جَمِيلُ يَا اللَّهُ يَا قَرِيبُ يَا اللَّهُ يَا مُجِيبُ يَا اللَّهُ يَا حَبِيبُ يَا اللَّهُ يَا رَؤُوفُ يَا اللَّهُ يَا عَطُوفُ يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا امان يا الله يا برهان يا الله Ya Sultanu, Ya Allah. Ya Müstehanu, Ya Allah. Ya Muhsinu, Ya Allah. Ya Mütealu, Ya Allah. Ya Rahmanu, Ya Allah. Ya Rahimu, Ya Allah. Ya Kerimu, Ya Allah. Ya Mecidu, Ya Allah. Ya Ferdu, Ya Allah. Ya Vitru, Ya Allah. Ya Ahedu, Ya Allah, Ya Samedu, Ya Allah, Ya Mahmudu, Ya Allah, Ya Sadık Ul Ya Allah, Ya Aliyu, Ya Allah, Ya Ganiyu, Ya Allah, Ya Şafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Muafi, Ya Allah, Ya Baqi, Ya Allah. يا هادي يا الله يا قادر يا الله يا ساتر يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا فتاح يا الله يا رب السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام اسالك بحق هذه الاسماء كلها ان تصلي على سيدنا محمد وعلى ال محمد وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا ورزقا واسعا برحمتك يا ارحم الراحمين وانت خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. جل جلاله. المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم جل جلاله. القابض الباسط الخافض الرافع المعز المظل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير جل جلاله. الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب جل جلاله الباسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين جل جلاله المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحي المميت جل جلاله المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر جل جلاله القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن جل جلاله الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام جل جلاله المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحيم، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لايات لقوم يعقلون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ارقيك الله يشفيك اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما امين برحمتك يا ارحم الراحمين من كل شيء يؤذيك ومن كل عين بحاسد Allahu <Sessiz> Yashfiqa. -se>